هلو أصدقائي الحلوين، أهلا وسهلا فيكم مرة تانية بالسلسلة الرابعة أو الحلقة الرابعة من سلسلتنا لتعلم اللغة الإنجليزية من الصفر. هنا أنا كتير سعيدة إنه قربنا من نهاية البارت الأول اللي هو أصوات الحروف، كيف نعمل صوت الحرف، كيف نلفظ جوا الكلمة. باقي لنا حلقة، الحلقة هاي والحلقة القادمة إن شاء الله، وبنكون انتهينا من أصوات الحروف بالحرف كشكل منفصل والصوت الأساسي للحرف. بعديها رح ننتقل لمرحلة أعلى، واللي هي بتحكي عن أصوات الحروف مع الدمج مع حرف آخر، فرح يتشكل لنا حرف جديد أو صوت جديد عفوا. برضه لما يكون في عنا قاعدة معينة جوا الكلمة بتغير صوت الحرف، وتحديدا أنواع معينة من الحروف بتغير صوتها، رح نحكي عن هاي المواضيع بالتفاصيل. بس قبل ما نوصل هاي المرحلة بدي إياكم، وبحب دايما أذكر بهذا الموضوع ببداية كل فيديو، تركزوا لي كتير منيح على الأصوات اللي بنحكيها داخل الفيديوهات. ضروري جدا تكونوا متابعين أول بأول، لأنه الموضوع ببين في بدايته بسيط، لكنه هو كتير زي ما بحكي لكم دايما حجر أساسي ومهم جدا. فتركزوا على أصوات الحروف، برضو أصوات الكلمات، نسمع الفيديو مرة ومرتين وثلاثة ونعيد الكلمات. برضو يكون في عنا نوت بوك، دفتر صغير نكتب عليه كل التفاصيل، الكلمات اللي بنتم عرضها بالفيديو مع معانيها حفظ. بالإضافة ل نكون عندنا طريقة الكتابة اليدوي. أنا زي ما حكيت لكم قبل هيك رح أنزل لكم قريبا، يعني بنهاية السلسلة هاي، كتيب يكون في طريقة الكتابة الصحيحة مع بعض الكلمات اللي تم ذكرها عشان نكتبها برضو، لأنه كمان مهارة الكتابة كتير أساسية زي ما بتعرفوا، كتير مهمة. فاللي بدي إياه منكم إنكم تركزوا لي على كل التفاصيل الموجودة. نعيد الأوديو، نعيد الصوت. برضو بالنسبة لمهارة الاستماع اللي أنا كتير عم بركز عليها برضو في البداية، اللي هي إنه تسمعوا للسونجز اللي أنا استخدمتها، كانت كتير بسيطة. السبيتش اللي كان موجود برضه تركزوا لي عليهم، تعيديهم مرارا وتكرارا، لأنه مهارة السماع مهارة جدا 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 مهمة، وهي أعلى ليفل طبعا من مهارة اللي هلأ احنا عم نتدرب عليها، اللي هي كيف نلفظ وكيف نقرأ. فكتير ضروري تركزوا على هاي التفاصيل إذا حابين إنكم تبنوا اللغة تبعتكم بالشكل الصحيح، وتبلشوا معي بالشكل الصحيح، بالصبر وبثقتكم بنفسكم وبإرادتكم وعزيمتكم. أنا أكيدة أنكم رح توصلوا للنتيجة اللي بدكم إياها، ويمكن أحسن بكتير من النتيجة اللي بدكم إياها. خلينا نبلش بمجموعتنا الجديدة لليوم، المجموعة الرابعة. مجموعة الحروف اللي موجودة عندنا لليوم، عندنا رح نبلش بأول حرف اللي هو عبارة عن دائرة فيها شحطة صغيرة زي ما انتم شايفين، وبرضه هذا الكابيتال لتر. لما بنروح للسمول لتر زي ما انتم شايفين هو عكس الحرف البي تماما، ما ببلش من السطر الأول، ببلش من السطر الثاني للسطر الرابع. رجله ممتدة للسطر الرابع، ووجهه ملفوف لجهة إيدكم اليسار. برضه بدنا ننتبه كتير كيف يعني نميز بين هاي الأشكال، خصوصي إذا لساتنا في البداية. الكابيتال لتر زي ما قلنا كتير بسيط، الحرف اسمه كيو، لكنه لا يلفظ كيو بالتأكيد، صوته ك. قريب جدا من صوت حرف الكي. الكي صوته ك، والكيو أيضا صوته ك. فننتبه على الكلمات اللي موجودة قدامنا ونحاول نستخرج الصوت مع بعض. queen queen which means أو معناها الملكة. quiz quiz امتحان قصير. quill quill زي ما احنا شايفين هدول الثلاث كلمات اللي موجودين عندنا ببدايتهم جاء حرف الكيو، وحرف الكيو صوته ك ك زي ما حكينا. ننتقل للحرف الثاني اللي موجود عندنا R. حرف الآر كابيتال لتر زي ما احنا شايفين، له زي وجه كبير أو دائرة كبير، نصف دائرة كبيرة من فوق، ورجل ممتدة، بيمتد من السطر الأول للسطر الثالث. أما بالنسبة للآر سمول فهي بتنحصر بين السطر الثاني والسطر الثالث، سمول لتر. نبلش بالكلمات اللي موجودة عندنا الآن. راديو، كلنا بنعرف الراديو، طريقة لفظه هون راديو،
صوت حرف الآر إذن هو آر صوته ما بنقول بنقول الكلمة الثانية روبوت الرجل الآلي نلفظ الحرف الكلمة الثالثة رينج خاتم رينج يا ريت تعيدوا الكلمات وتعيدوا الأصوات معي. ننتقل للحرف الثالث هذا الصوت اسمه S. طبعا S لا تلفظ S، تلفظ S. ننتبه كتير منيح انه ما نركز على ال نلفظ S. So number 1 sun شمس sun. Number 2 star. Number 3 sea بحر. So again sun star sea بمعنى بحر. نرجع للمجموعة أو الحرف الرابع اللي موجود معنا حرف التي. التي capital letter أو small letter تقريبا يعني السايز أو الحجم تبعهم متشابه. الكابيتال letter هي عبارة زي عن عمودين متعامدين. السمول letter بتشبه الزائد لكن الشحطة الصغيرة بتيجي قريبة من خلينا نقول رأسها ولكن نازلة لتحت شوي. ننتبه على طريقة الكتابة وهو حرف التي لكن أكيد صوته مش تي، صوته ت. ننتبه على الكلمات الموجودين عندنا. tree بمعنى شجرة. tent بمعنى خيمة. toy بمعنى لعبة. نعيد tree tent toy ت وليس at. again بكرر ت. مجموعتنا الرابعة هي حرف اليو. حرف اليو بنضم لمجموعة مكونة من 5 حروف بعد ما أنهي إن شاء الله سلسلة الحروف الأساسية أو أصوات الحروف الأساسية رح أنتقل للحديث عن هاي المجموعة اللي مكونة من 5 حروف وكيف بيكون لفظها وعيش بيعتمد. بس مبدئيا أنا رح أحكي عن صوت حرف اليو الأساسي. زي ما احنا شايفين حرف اليو الكابيتال لتر بيمتد من السطر الأول للسطر الثالث، أما اليو سمول لتر من السطر الثاني للسطر الثالث. نلاحظ أنه نهاية الحروف الكابيتال لتر والسمول لتر أغلبها هي السطر الثالث، أحيانا السطر الرابع، لكن البداية تختلف أغلب الأحيان برضو. الآن نطلع على حرف اليو ونحاول نستخرج صوته مع بعض من الكلمات اللي موجودين عندي. صوته مختلف تماما عن اسمه مبدئيا. خلينا نقرأ الكلمات أحكي عن معانيهم وإنتوا تحاولوا تستخرجوا الصوت وتدركوه. ننتبه على الكلمة الأولى umbrella يعني مظلة. number 2 ugly يعني بشع. number 3 uncle واللي معناها عمي أو خالي. تمام؟ إذا لاحظتوا صوت الحرف معي أكيد انتبهتوا. رح نبلش يعني نركز شوي أكتر. umbrella نلاحظ umbrella الصوت هو تفتحوا لي تمكم وتلفظوا الحرف والصوت والتم مفتوح واسع شوي. umbrella ugly uncle. you see طريقة لفظها مع فتح التم بشكل واضح حتى يطلع الحرف معنى done. هذه هي الحروف اللي كانت عندنا وأصواتها بشكل عام. ضروري جدا نركز على الصوت وبرضو على معاني الكلمات ولفظ الكلمات اللي حكينا عنهم اليوم. هلا
يا أصدقائي رح أفرجيكم صور لمجموعة أشياء تم ذكرها سابقا. بتمنى أنكم تكونوا عدتوا البارت تبع الأصوات مرة ومرتين وثلاثة قبل ما نوصل لهاي المرحلة، على أساس لما نوصل لهاي المرحلة تعملوا تيست زي اختبار قصير لنفسكم وإحنا عم نشتغل عليهم. فعندي 3 صور راح أنا أعطيكم هلأ 20 ثانية زي ما تعودنا. تحاولوا تو ماتش، يعني نوصل الصور هاي مع معاني الكلمات اللي حكينا عنهم، ننتبه للحرف اللي كنا عم نحكي عنه. تمام، الكلمات هم كويل ريش أو ريشة، كوين ملكة، and quiz اختبار قصير. كويل كوين كويز. أتمنى أنكم تكونوا تمكنتوا وحزرتوا كل الكلمات. يلا أصدقائي، الحرف الثاني اللي موجود معنا مع صوته، بليز حاولوا تتذكروا 10 ثواني مرة تانية. الكلمات اللي موجودين معنا هم راديو، روبوت، رينج. حرف الآر. المجموعة اللي بعدها نطلع كتير منيح في الكلمة أو في الصور، نحاول نتذكر نربط ذاكرتنا في الكلمات وفي الأصوات اللي حكينا عنها، مو نركز على اللفظ كمان ضروري كتير، يعني مش بس إنه أحفظ أو أعرف الاسم، لا كمان ألفظه بالطريقة الصحيحة. 20 seconds. The words are star, sun, sea. Star, sun, sea. Great job. Let's start now with the next one. نبلش باللي بعده. أتوقع إنه هو حرف التي، بس شو صوته انتوا تذكروا وتذكروا لي الكلمات. next الكلمات toy اللي هي ألعاب الأطفال، tree and tent. toy tree tent. وصوت حرف التي هو ت زي ما ذكرنا. ركزوا لي كتير منيح هلا بهاي المجموعة كمان، وتذكروا لي الكلمات مع لفظها وصوت الحروف بالشكل الصحيح. ويلا. هلا الكلمات هم، وهذا الحرف زي ما قلت لكم هو كتير حرف مهم لأنه بنضم لمجموعة تانية ورح نحكي عنه بالتفاصيل، فخلينا نبلش. ugly بشع، umbrella مظلة، uncle خال أو عم. A is for apple so shiny and red. B is for ball we bounce on her head. C is for cat with the tail so wide. D is for dog who's by our side. E is for egg in our breakfast plate. F is for fish in the pond we skate. G is for girl with a joyful grin.
H is for hen and the eggs within. Let's dance the alphabet around. Each letter's got a joyful sound. From A to Z we'll sing and shout. Let's learn what each one's all about. I is for ink, we write our dreams. J is for jug, filled with bright gleams. K is for kite, flying high in the sky. L is for leg that lifts us up high. M is for monkey, swinging on the vine. N is for nest, where birds recline. O is for orange, so juicy, sweet. P is for pen that lets ideas meet. Q is for queen with a crown of gold. R is for rabbit, so quick and bold. S is for sun that brightens our day. T is for tortoise in a slow relay. Let's dance the alphabet around. Each letter's got a joyful sound. From A to Z we'll sing and shout. Let's learn what each one's all about. I is for ink, we write our dreams. J is for jug, filled with bright gleams. K is for kite, flying high in the sky. L is for leg that lifts us up high. M is for monkey, swinging on the vine. N is for nest, where birds recline. O is for orange, so juicy and sweet. P is for pen that lets ideas meet. Q is for queen with a crown of gold. R is for rabbit, so quick and bold. S is for sun that brightens our day. T is for tortoise in a slow relay. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو تبعنا لليوم. يعطيكم ألف عافية على جهودكم، وأنا أكيدة أنه الفيديو أضاف لكم إشي وغير في حياتكم إشي، لو حتى يعني ثقة في النفس. وبما أنكم معي لهون فأنا أكيدة واثقة جدا في جهودكم، واثقة جدا بأنكم عندكم إرادة أنكم تنجزوا وتغيروا وتبدلوا من الحال لحال أكيد أحسن. خليكم معي، تابعوا أول بأول، ركزوا لي كتير منيح على الأشياء اللي كنت عم بحكي عنها دايما، لأنه الليفل رح يبلش يرتفع بالفيديوهات القادمة. بشوفكم على خير. ما تنسوا الواجب تبعنا في نهاية الفيديو تسمعوا لي للسونج كتير منيح، وتحاولوا تستخرجوا منها كلمات related أو متصلة بالفيديو تبعنا لليوم، لو حتى لفظيا يعني. نسمع مرة ومرتين وثلاثة وحتى لو 10 مرات. بعدين نحاول نربطها برضو بالفيديوهات السابقة، يعني نستخرج كلمات related للفيديوهات السابقة. هذا كل إشي لليوم. نهاركم سعيد وحياة أسعد بكتير إن شاء الله لكم، بتمنى لكم إياها. نشوفكم على خير. A is for apple, so shiny and red. B is for ball, we bounce on her head. C is for cat with the tail so wide. D is for dog who's by our side. E is for egg in our breakfast plate. F is for fish in the pond we skate. G is for girl with a joyful grin. H is for hen and the eggs within. Let's dance the alphabet around. Each letter's got a joyful sound. From A to Z we'll sing and shout. Let's learn what each one's all about. I is for ink, we write our dreams. J is for jug,
filled with bright gleams. K is for kite flying high in the sky. L is for leg that lifts us up high. M is for monkey swinging on the vine. N is for nest where birds recline. O is for orange so juicy and sweet. P is for pen that lets ideas meet. Q is for queen with a crown of gold. R is for rabbit so quick and bold. S is for sun that brightens our day. T is for tortoise in a slow relay. Let's dance the alphabet around. Each letter's got a joyful sound. From A to Z we'll sing and shout. Let's learn what each one's all about. I is for ink, we write our dreams. J is for jug, filled with bright gleams. K is for kite, flying high in the sky. L is for leg that lifts us up high. M is for monkey swinging on the vine. N is for nest where birds recline. O is for orange so juicy and sweet. P is for pen that lets ideas meet. Q is for queen with a crown of gold. R is for rabbit so quick and bold. S is for sun that brightens our day. T is for tortoise in a slow relay.